الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أعزائي عزيزتي المتابعين والمتابعات المشاهدين والمشاهدات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا مرحبا بكم في حصة جديدة من حصص التقويمات التشخيصية المتعلقة بالمستويات الإعدادية. هذه المرة إذا غادي نخصص إن شاء الله في المستقبل إن شاء الله حصص للمستويات الإعدادية، المستوى الأول والثاني والثالث، بمعنى السابعة والثامنة والتاسعة. نخص كذلك حصص لتقديم الدروس في مختلف المواد، الفيزياء والرياضيات، المستوى السابعة والثامنة والتاسعة. إذا عندنا هنا واحد ليفالياسيون دياغنوستيك خاصة بمادة الفيزياء والكيمياء، المستوى الأول من التعليم الثانوي الإعدادي، بروميير اني دو كوليج. إذا عندنا هنا جوج ديال المحاور، كاين المحور ديال لا ماتيير وكاين المحور ديال ليليكتريسيتي، بمعنى المادة ثم الكهرباء. La première question, donnez le numéro correspond à chaque vocabulaire en arabe dans le tableau suivant. هنا عندنا واحد لي تيرم اون فرونسي وعندنا الكلمات باللغة العربية، بمعنى الترجمة ديالهم غادي نوضعوا الرقم المناسب أمام الترجمة المناسبة لكل كلمة. إذن عندنا هنايا بريسيون اتموسفيريك، من هنايا الضغط الجوي. عندنا لا ماس، unité de mesure، عندنا ميلونج، عندنا compressible، thermomètre، température، chaleur، fusion، condensation، solidification، masse volumique، volume، circuit électrique. إذا هنا عندنا الترجمات كذلك ديالهم بالعربية. عندنا الحرارة، التكاثف، دارة كهربائية، وحدة قياس، حجم، التجمد، خليط، محرار، قابل للانضغاط، الكتلة، الانصهار، الكتلة الحجمية، الضغط الجوي، ثم درجة الحرارة. السؤال الثاني، répondre aux questions suivantes. هنايا تجاوب على الأسئلة التالية. عندنا هنا واحد متوازي المستطيلات وعندنا هنا مكعب. دونك لو فوليوم دو سو باراليلوبيبيد ريكتانغل اي. قال لك الحجم ديال متوازي المستطيلات هو، إذا شنو هو إلا بغينا نحسبوا واحد الحجم ديال متوازي المستطيلات، شنو هي القاعدة؟ كذلك on a un cube, on va trouver le volume de ce cube. قال لك هنايا شنو هو الحجم ديال هاد لو كيوب هذا، علما أن sachant que ce cube est de côté A، عنده واحد لو كوتي A، شنو هو الفوليوم ديالو. troisième question، convertir. هنايا غادي نحولو، هنا الأمر كيتعلق بالتحويلات ديال الكتل. ثم السعات، قلنا هنا 2000 مليلتر، combien vaut-il en litres. دونك عندنا هنا كذلك 5 كيلوغرام، شحال فيها من مليغرام. عندنا هنا 100 سنتيلتر، شحال فيها من ديسيلتر. 13 غرام، شحال فيها من هكتوغرام. quatrième question، compléter le tableau par les mots suivants. هنا قال لك غادي نملؤوا هاد الجدول بهاد الكلمات. عندنا هنا كور سوليد يعني أجسام صلبة، وعندنا كور ليكيد أجسام سائلة. غلاس، crayon، pluie، neige، cahier، lait، huile، rosée. Cinquième question، répondre par vrai ou par faux. هنا قال لك غتجاوب باش صحيح أو خطأ أمام العبارة المناسبة. دونك on mesure la masse avec une balance. قال لك واش كنقيسوا الكتلة باستعمال واحد الميزان. l'unité internationale de la masse est كيلوغرام، الوحدة العالمية ديال الكتلة هي الكيلوغرام. la pression atmosphérique se mesure par baromètre. قال لك الضغط الجوي كنقيسوه باستعمال جهاز البارومتر. la pression d'un gaz emprisonné dans un récipient se mesure par baromètre. قال لك عاوتاني هنا واحد الضغط ديال واحد الغاز موجود في واحد الآنية، موجود في واحد الآنية كنقيسوه كذلك بالبارومتر. la fusion et transformation d'état solide à l'état liquide. قال لك الانصهار هو واحد التحول من الحالة الصلبة إلى الحالة السائلة.
ثم عندنا pour repérer la température d'un corps on utilise un thermomètre. قال لك باش نقيسو هنا درجات الحرارة، درجة الحرارة ديال واحد الجسم، كنستعملو جهاز thermomètre. L'unité usuelle de la température est le degré Celsius. قال لك هنايا الوحدة الاعتيادية اللي كنقيسو بها درجة الحرارة هي الدوغري سيلسيوس. ثم عندنا sixième question: comment mesurer la masse de l'eau liquide par utilisation de la balance Roberval. قال لك كيفاش غادي نقيسو واحد الكتلة ديال واحد السائل ماء على في الحالة السائلة باستعمال ميزان روبرفال. هنا هاد التجربة كيفاش غنديروها في المختبر باستعمال ميزان روبرفال. ثم لدينا septième question: compléter. هنا عندنا ليطا سوليد، ليطا ليكيد، ليطا غازو. إذا من الحالة الصلبة للحالة السائلة والعكس. إذا غنستعملو هاد لافليش التحتانية هادي. شنو هو التحول؟ كيفاش كنسميو هاد التحول من الحالة الصلبة إلى الحالة السائلة؟ عاوتاني من الحالة السائلة إلى الحالة الصلبة، ثم من الحالة السائلة إلى الحالة الغازية، هذا السهم هذا التحتاني، ليطا ليكيد أ ليطا غازو، إي انفيرسومون عاوتاني من ليطا غازو ليطا ليكيد والعكس. المحور الثاني هو l'élèctricité، الكهرباء. huitième question: mettre une croix dans la case qui correspond à la bonne réponse. كنديروا واحد العلامة أمام الجواب الصحيح في هذه العبارات. دونك عندنا لو كونتور إلكتريك، العداد الكهربائي، علاش كيصلح؟ واش بروتيج لي زاباراي إلكتريك، واش كيحمي لينا الأجهزة الكهربائية، أولا il sert à mesurer la quantité d'électricité consommée، أولا كنقيسو به كمية الكهرباء المستهلكة. عندنا كذلك العبارة l'installation électrique domestique est montée le circuit électrique ديال المنزلي، يعني الدارة الكهربائية المنزلية. est montée واش هي كنمونطيوها اون سيري، بمعنى كتكون هذيك الدارة المنزلية واش كتكون على التوالي، ولا كتكون اون ديريفاسيون، ça veut dire en parallèle. فيما تشوفوا اون ديريفاسيون عرفوها راه كيقصدوا بها اون باراليل. عندنا العبارة الثالثة: le fil de phase a une couleur jaune, rouge, orange. كما كنعرفوا الأسلاك الكهربائية عندنا ثلاثة. هذاك السلك الطور داك لو فيل دو فاز a une couleur، سلك الطور واش عنده لا كولور جون بمعنى أصفر، ولا لا كولور روج أحمر، ولا لا كولور orange. Neuvième question: compléter ce tableau par les mots suivants. عندنا ان طابلو متكون لينا من لي كوندكتور و لي زيزولون. لي كوندكتور هما الموصلات يعني اللي كيوصلوا لينا التيار الكهربائي، و لي زيزولون هما العوازل بمعنى هما هادوك اللي كيمنعوا التيار الكهربائي. La dixième question: on a déterminé le type du montage électrique. قال لك غادي تحدد لينا في كل دارة كهربائية شنو هو نوع ديال الدارة الكهربائية اللي عندنا. عندنا مونتاج اون سيري بمعنى دارة مركبة على التوالي، ثم مونتاج اون ديريفاسيون أي دارة مركبة على التوازي أولا اون باراليل. إذا في كل دارة غادي نكتبو تحت منها شنو هو نوع الدارة الكهربائية. onzième question: donner les symboles des éléments électriques suivants. عندنا هنايا عندنا كل عنصر، عندنا اون لومب هي مصباح، ان بيل هو مولد، انترربتور اوفير قاطع تيار كهربائي مفتوح، وفيل دو كونيكسيون هو سلك كهربائي للتوصيل. كل عنصر غادي نكتبو قدامو شنو هو الرمز ديالو، لو سامبول الكتريك. اذا هكا كنكونوا سالينا الشرح ديال هاد ليفالياسيون دياغنوستيك. ان شاء الله نتلاقاو في الحصه مقبله غيكون ديال التصحيح والشرح. اشكركم على انتباهكم والى الحصه المقبله بحول الله.